انسى ساهي مش فارقه معه، بقول لك انا ما بدي بطاطا، بدك بطاطا تاخذ بطاطا، بدكش بطاطا اقلب وجهك تاكلش بطاطا، بس هيك حاطط بطاطا ايوه تشوفوا بطاطا، بدك بطاطا تعال بطاطا، ما بدكش بطاطا. Days just keep going by. We never stop and think just to wonder why. شوفوا اول ما افتح الباب ايش حيصير. okay طلع طلع. ايش قلت لكم؟ ايش بدك؟ ايش بدك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ اسمعكم كيف الصحابون؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حال؟ هذا ال vlog من بدايته مبين انه كله مشاشة. يا اخوان اللي بيحصل، ما الذي يحصل؟ ما الذي تفعلونه؟ احكي لكم بالضبط اللي حصل اليوم. الساعة الآن على توقيت غرينتش 1:13. I swear to Allah انه انا صاحي من الساعة 7 الصبح، صحينا على الساعة 7 وجاهزين ويلا وبدنا نطلع على الموتورات، بدنا ننزل على المدينة الثانية ونطلع من باب البيت. هذا اللي صار بالضبط يا اخوان. بالجو ككا ككا، شايفين ككا؟ is the same as الجو. طلعوا. المهم مش موضوعنا، فصرت احكي والله غير اسوي vlog حتى الجو ككا. I am not ككا، نحن جيش ساجد برد. اوه wow. المهم رايحين هلا على مكان اسمه شيجينغ، هي عبارة عن جزيرة في تايوان اللي هي اصلا جزيرة، فجزيره دخل جزيرة مش عارف يعني. نروح الحين على الجزائر يا خرا، شنو هذا؟ شو هو؟ انا بتاسف فتحنا، رح نضطر نروح، رح نضطر نتركك، رح تضطر انت بتكاش ايش اصلا؟ Time to close our eyes. Left everything we had back in July. Keep going back to the same old things. Keep going back to the same old routine. But everything is different when you're by my side. Yeah, you make the world seem alright. You make me feel like an ocean. You make me feel like I'm never gonna die. And when the world is ending, you'll take my hand so we can fly. And don't let me go. And never say goodbye. And now the world is ending, so take my hand, so we'll take flight. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم المايسترو ساجد برود. okay تخربش الجيتار، تخربش الجيتار حبيبي. المهم احنا هنا وصلنا على الجزيرة هذه وبس، وما بعرف ايش نسوي. مرحبا يا اخوان، بتمنى الان تستمتعون في مهاراتي في سياقة الدراجات النارية. استمتعون ولا تنسون تضغطون ال like، تضغطون ال subscribe. إيه مقهورين. يا اخوان ال vlog اليوم ممكن يكون اكثر vlog ملخبط بحياتي كلها. اسمع، فيها كم من حاجة لازم نحكي فيها بالاول. رقم واحد، انا ما بعرف ايش عم بيصير معي، برا عم بتشتي واحنا على الموتورات، وحموده عم بيجي عم بيروح وعم بيسوي، والله ما انا فاهم ايش اللي عم بيصير. اذا انتم مش فاهمين انا برضه مش فاهم. اليوم اكثر يوم ملخبط بالدنيا. فال vlog تبعي ثاني انا بمدينة، والثاني ثاني انا بصير بنت وحجه بتبيع حمص، مش مين سمير. الشيء الثاني بحكي لكم اياه، هذا بيكون خامس او سادس فيديو بنزله، وصرنا already موصلين 5000 متابع. يا زلمة انتم يسعد ربكم، والله ما بعرف شو بدي احكي لكم. يا زلمة تعال جاي احكي لهم كلمة، احكي لهم كلمة، احكي كلمة، احكي لهم كلمة. الف عافية يا يعطيكم الف عافية يا جماعة. حط لي معك محسسني قاعدين بيعتلوا. بصير بصير ما بصير. شفت بقول لك الحياة مثل الخيار المرقيحه، يوم فوق ويوم تحت، ما بعرفش ايش لها دخل الموضوع، بس هو خبص وانا خبصنا. ايش نعم هذا؟ اوه جاب لنا شوكليت. لا عن جد، بس والله بس كنت احكي لكم شكرا كثير يا زلمة، يسعد ربكم. انا بعرف كل فيديو قاعد بحكي لكم شكرا، بس اذا تخيلوا احنا صرنا 5000، احنا عائلة صرنا مكونة من 5000 شخص، وحنكبر وبنكبر. وايش ايش هي اللي بيحكوها بالدعايات؟ شكرا كثير، احنا بفضلكم بنكبر بايد واحدة. انت انت كل اللي قاعد بيصير كوم وشعر اخوي كوم، بحياة امك تقرب تفرجيهم. انتوا شايفين ايش قاعد بيصير معاه؟ زي حبة الفاصوليا، ليش هيك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه رسالة موجهة من أخوكم ساجد برود إلى الجو الخرا هذا. إذا بكره المطر أكرهه. I hate you, I hate you, don't come. يا إذا إيش هذا؟ اخطبوط، اخطبوط قرف يقرفك، مين باكل اخطبوط؟ اسمعوا اخطبوط بس زاكي كثير، بس تعرفوا ايش مش زاكي كثير؟ يا عو طلعوا. عارفين ايش هذا؟ Seashell. ايش هو؟ صدف. صدف. Hello. كعو. 你好。请问最少 ايش اسمه، ايش اسمه حموده؟ هذا ايش هو؟ هذا هذا اخطبوط حقيقي. هذا رسمي اخطبوط. يلا تعال. طلعوه كل الشارع كلياته هيك اكل تايواني على الاخر، على الاخر انه تايواني، واغلبه بحري، ففي كثير اشياء غريبة. فاسمعوا عندي فكرة، كل شيء بناكله اليوم بنقيمه كعربي، انه كواحد اردني، خلينا نحكي اردني، اذا واحد اردني باكله قديش بحسه زاكي من 1 ل 10؟ From 1 to From 1 to كعو، اذا كان كعو it's very كعو، يعني واحد عادي، اثنين لا بس صراحة احنا قديش صرنا عايشين هون، احنا تعودنا على الاكل. طيب okay okay، انا مش هو انا ححبه، بس بحكي لك اذا واحد اردني اكله من اول مرة. بس واحد نص اردني نص بحريني. طيب اذا واحد كبس الكاميرا بوجهك هلا ايش بصير؟ انا بقص علي، انا زي المجنون. شفت زقطتك ولا زقطتك زقطتكم. عشان seafood. لا بس زاكي، لا. هذا مش عارف ايش هذا، هذا اخطبوط، اخطبوط حلال ولا حرام؟ حلال. حلال، عشان تعرف. Fly, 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 fly. We don't gotta be so scared. We got everything here. I can feel it in the air. And darling, you can count on me just to feel the breeze. 'Cause I'll be here by your side. We can fly, we can fly. We just gotta learn to fly. We can fly, we can fly. وكده بتكون خلصت جولتنا اليوم. صراحة مش متأكد، لا لسه يمكن في كمان شيء غريب لازم تشوفوه. استنوا هلا برجع، معلومة هاي خاطئة، انسوا reverse. طلعوا الفيران هدول، طلع طلع ولا ولا ولا. هاي شاشة. Bye bye. What's his name? Ernie? Raya and that's Lupa. Raya and Lupa. تعال لوبا، تعال. يي مسكاني انا يا مسخمط. هاي الثاني. Hi, thank you dude. Cheers. Yeah, no Nice problem. meeting you. Enjoy Yeah. your trip. Yeah, you too, you too. Peace. Hello. إن كنت شابا عربيا بلشت أخب، أنا يا زلمة وحياة ربي ما بعرف أحكي، أنا يا بخبص يا ما بحكي. سلطعون. Okay. سلطعون صراحة زاكي على الآخر، على الآخر، أي حدا ممكن يحبه، حتى العرب أي حدا، زاكي كثير زاكي كثير، طعمه زي إيش؟ زي دجاج على أزكى من دجاج. أنا بعطيه 17.5 من 10. هذا ايش؟ اخطبوط اظن. اخطبوط، نوع اخطبوط. احنا اليوم كله اخطبوط، ضاحكين، احنا ضاحكين عليكم، جايبين نوعين بس اكلناهم 7 مرات، غير اشكال غير عن بعض. والله شو هذا؟ طيب اخطبوط نوع ثاني. اخطبوط مليان. 7.3 3 من 10 صح؟ اظن. جمبري، الجمبري من محبي ال okay. شكرا يا رب على هذا الاكل الجميل. اسمعوا، وقفنا مكان ما عنديش اي فكرة ايش عم بيصير، بس حفرجيكم وانتم بابا ما انا ما عندي اي فكرة ايش عم بيصير. شوفوا شوفوا. انا غير مسؤول عن اي شيء انتوا هلا شفتوه. انا ما انا زي زيك يا اخوان. انا اصلا اليوم مش امبارح، اليوم بكره، انا بعرفش شو اللي انا بعد اللي شفته هذاك صار معي تشنج، بطلت عارف، ما صورتش اشي يا اخوان. بلشوا طبيعي وفتش وبنات وحلو okay وضع، ولا طلع لك واحد طلع gun وبلش يكبس حاله براسه. انا ايه سلم نفسه، مش عارف اروح افزع ولا اتركه يضرب حاله. كنت اروح امسك اقول لا لا يا زلمة وحد ربك يا زلمة، لا ليش يا رجل، بوف بيكبس بوجهه بالحيط. المهم ان شاء الله يا اخوان تكونوا استمتعتوا بهذا ال vlog، عشان انا استمتعت وانا اسوي لكم اياه. فا بدي اسف لكم من جد، sorry امبارح ما نزلت فيديو، بس كان ممل كثير اليوم ومش عارف هيك ما كانش جو فيديو بالمرة. بس من اليوم طالع خلص كل يوم فيديو ان شاء الله. وبس يسعد ربكم على اللايكات وعلى الكومنتات وكل شيء، مفجرين الدنيا، فما فيش شيء بقدر احكي لكم اياه. بس ما تنسوش تبقوا subscribe و like وحطوا لنا هيك comment، خليني هيك اقرا ما انبسط، اصير بدي احكي بصور كمان 7 فيديوهات. اخ يلا سلام يا اخوان وداو.